سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. كيما راكم تشوفوا هذه الايام الجو ساعة يتبدل، ساعة يكون بارد، ساعة سخون. كيما نهار تاع اليوم بزاف بارد. ايا قلنا ما علينا غير تسلكها هذه الوصفة. هذه الوصفة كانت ديرها جداتي الله يرحمها ولا نانا الله يرحمها، اللي هي ام بابا، كانت ديرها لنا. يسميوها الاكلة هذه يسميوها تربيه، وكاين اكله وحده يسميوها الطبيخه، لكن تجيب بالجلبانه والقرنون والفول. لكن هذه اللي راح نديروها اليوم يسميوها التربية. هاي نبداو بالوصفه تاعنا. اللي انا كنت الفول حكمته، شللته ولا غسلته، خليته ربع ساعة في الماء، ورحت ديته في la cocotte، درت له كمية لاباس بها تاع زيت ليها 6 مغارف، وتحكموا بصله كبيرة ولا زوج حبات بصل. انا درت حبه بصله كبيرة قصيتها كما قصيتها شرائح، وزدت لها 4 سنينات تاع الثوم شوية كبار، ونخليو هذاك الفول يتقلى bien مع هذيك البصله والثوم حتى تذبل لنا هذيك البصله، باش نبداو نديرو les épices تاعنا ولا الدوات. انا درت ملح، فلفل كحل، دوات الحمر، شوية من الحار، شوية من الحلو، و bien sûr نديرو الكزبر. كي قلت لكم انا الكزبر ندير بكمية مليحة في الماكلة تاعي. وزدت لها مغرف تاع الطماطم المصبره، و bien sûr مغرف هريسه، ونخليهم يتقلاو bien. لازم تتقلى هذه الوصفة مليح كما قلت لكم حتى هذيك البصله تذبل حتى تولي ما تبانش. كما راكم تشوفوا هنايا نقليوها bien. هذه الوصفة تجي بزاف بنينه، شتو جربوها ورجعوا لي بالخبر، والله تجي بزاف بنينه. وانايا كنت خليتها تتقلى وزدت لها 3 كما راكم تشوفوا هذا القرون تاع الفلفل الحار. هذه حاجة اختيارية، اللي يبغي الحار اللي يبغي ما يديرش. كما راكم تشوفوا نزيد نحركها كما راكم تشوفوا هنا تقلات مليح. وهنايا راح نمرقوها بعد ما تتقلى لنا، راح نمرقوها وقيس ما يتغطى لنا هذاك الفول. وانتم على حساب اللي تشتيوها، يا تكون خاثره يا اللي تبغيو فيها la sauce، تما طيبوها كما تبغيو نتوما، يا تبغيو فيها la sauce يا تبغيوها خاثره كما حنا نبغيو فيها la sauce. وهذه الوصفة نتاعنا. سلام.